انا جعانه يا حماكشه، والله لسه كنت هقولك هتتغدي ايه. ايه رايك نطلب شاورما؟ لا لا لا، شاورما ايه، شوف لنا حاجه تانية. ايه ده يا تنكه هانم، هو انت مش بتحبي الشاورما؟ لا ما انا خلاص بطلتها. ليه؟ اصلي بقيت فيجيتيريان. ايه بقيتي ايه؟ فيجيتيريان. نهار ابوكي اسود، مين يا بنت اللي عمل فيكي كده؟ مين عمل ايه يا حماكشه؟ من امتى الكلام ده؟ ان شاء الله. الله، مالك يا حماكشه؟ وامك عارفه ان شاء الله ان انت بقيتي كده؟ ايوه طبعا ماما عارفه كل حاجه. يا لهوي يا نهار اسود، ايه ده ماله ده؟ يا لهو عليك وعلى اللي هيجرالك. الله، مالك يا حموكش في ايه؟ يا نسبت السودا يعني ياما. ماله ده؟ الحتي يا تنكا، الحتي. الحتي ايه موكوس، انت اتجننت؟ اقول لاهلي ايه انا دلوقتي؟ متجوز واحده كافره ملحده ايه وزفت ايه على دماغك اللي عايزه ضرب الجزمه دي؟ بقول لك فيجيتيريان يا جاهل. يعني ايه؟ يعني ما باكلش لحوم. يا لهوي، ليه يا ماما؟ فيك ايه يا ماما، تعيانه ولا ايه؟ هي اللحمه بتجيب لك اسهال؟ لا انا من نفسي كده فكرت وقلت ان انا يستحيل اكون سبب في قتل حيوان. شوف ازاي، ايه ذنبه الحيوان يتذبح ويتاكل، انت ترضاها لنفسك؟ ده على اعتبار ان انا حيوان مثلا؟ الله، ما تحترمي نفسك يا بنت انت. هو انت مش مكسوف من نفسك يا حموكشة؟ انت متخيل كام حيوان بيتذبح كل يوم علشان حضرتك تاكل وتلخ؟ يا سلام، هو حرام يعني؟ لا مش حرام، بس انت تقدر تختار ان انت تبقى بني ادم راقي وما تاكلش لحوم. امال اكل ايه ان شاء الله؟ تاكل خضار يا حموكشة، وتبقى نباتي زي كده. ابقى نباتي. طب بذمتك ايه ذنب النباتات عشان تاكليها؟ ايه ده، ايه اللي انت بتقوله ده؟ اساسا يعني هو عشان النبات يعني مسالم، ولا بيهش ولا بينش ولا حول له ولا قوه، نحش وناكل. ذنبه الوحيد يعني ان هو ربنا خلقه ان هو ما يقدرش يدافع عن نفسه. ايه الاسوه دي، ايه الوحشيه والهمجيه دي؟ لا بس هو، طب انت تعرفي ان في ابحاث علميه بتؤكد النباتات بتحس وبتتالم؟ ما هو تروحي تيجي انت بمنتهى السفاله اللي في الدنيا تمسكي برتقانه كده وتعصريها، او طماطمايه مسالمه وتقطعيها طرنشات، او حزمه بقدونس مسالمه كده ووديعه في حالها تفرميها، او كسايه بريئه بتحلم لما تكبر تبقى قرع عسل تروحي مقوراها وتحشيها. في الحقيقه انتي ترضي حد يعمل فيكي كده، يقورك ويحشيكي؟ لا طبعا. بذمتك انتي مش مكسوفه من نفسك؟ بص بصراحه انت عندك حق يا حموكشه، انا مش عارفه ازاي انا كنت بعمل كده. ما كنتش متخيل ابدا يا تنكا يجيلك قلب وتعملي كده. حقك عليا يا حموكشه. مش دي تنكا اللي انا حبيتها، لا مش دي تنكا الطيبة الحنينة اللي انا اخترتها من وسط بنات العالم. خلاص والنبي يا حموكشة ما تزعلش مني. ماشي، هنتغدى ايه بقى؟ فتة وكوارع ولحمة راس. ليكي في الممبار؟ طبعا. يلا يا حبيبتي باشا نتغدى.